هذا اللي راك شفتو فيه. قلت لك كما قلت رمي ما رميت الماء السبت هذا. صح. انا ما رميتش quantité. دوك حنا مادام هذا ويتاردي انا je préfère نخدمهم كاع في ربع باش تهنى على جه. هادو هادو هما normalement هما فيهم des épaisseurs. شوف انا نعرفوا. حنا دوكا كي نحلو معليش، شوف انا كي نحل ن comparer باش واحد ما يغلطش، كندير شي ديرو ماشي تاعها تولي تدخل لك، تولي تكلاكي لك، تولي oui. لا انا عندي هاد ال partenaire TP عنده 8 شهور ملي عاود لها ال kit d'embrayage. L'embrayage تاعو كي démonter نتاع l'embrayage كان يبروتيلو. انا واش موالف ندير؟ ن vérifier les lamettes هادوما، اذا لقيت هاد les lamettes معوجين، شوف لهنا كاين وحده طالعه ومن بعد هادي حابطه، طالعه حابطه، طالعه حابطه، طالعه حابطه، mais بصح ليك كيفاش حابطه، هادي زعما نقولوا حابطه شوية، هادي بزاف. Donc انا je peux pas risquer نعاود نمونطيلو، نعاود له تما البلاطو نخليه له. هو الغلطة كانوا دايرينها هنايا في la fourchette، هاد la fourchette دائما نوصيو الناس يعاودوها عليك تحفرت لداخل. هادي كي تحفرت تولي تروح وتولي، تولي تروح وتولي، تولي يولي l'embrayage يبروتيل، يعني الغلطة كانت فيها هدايا. دوكا البلاطو انا ما نقدرش ن risquer نعاود نمونطيهولو، capable تولي تبروتيلو. هنايا شوف ال disque هذا تاعو مازالو مليح باش تفهم بليك l'embrayage تاعو عنده 8 شهور ملي عاودو، même لهنا les rivets مازالهم بعاد. ليك البواطه تاعو كيفاش موسخه، 8 mois توسخت هكذا. Bon نقولوا عنده la fuite تاع ال moteur، mais لو كان الزيت يرمي هكذا نلقاو طراسه، يعني هذا يكون ركبها له بلا ما طفي ال Clio عمو، هذا يكون ركبها له بلا ما نلقاها له. لا انا عندك guide butée هذا من الاحسن تبدلو، même اذا ما لقيتوش محفور فيه واحد joint spie داخل مليح تبدلو. Les joints spie تاع ال cardan نبدلوهم، زيت على البواطه مليحة، roulement تاع ال cardan هذا يرحي profiter ونبدلوه معاه. هذه هي. Donc ان شاء الله نكونوا نفعناكم بعض النصائح، و la prochaine ان شاء الله.